مصطفى مصطفى من بعول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع حن قلبي له فأشوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان الإكاب قال فلتذهبوا أنتم طلقا مصطفى مصطفى من بعول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع حن قلبي له فأشوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى مصطفى من بعول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع حن قلبي له فأشوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان الإكاب قال فلتذهبوا أنتم طلقا مصطفى مصطفى من بعول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع حن قلبي له فأشوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى مصطفى من بعول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع